السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله جايباكم فكرة جديدة لطريقة عمل مربع سهل جدا وبسيط، بس بيدينا شكل 3D لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي بطريقة سهلة جدا وبسيطة، بس بنستخدم فيها مجموعة ألوان متدرجة من لون واحد. يعني بنشوف لون واحد وبناخد المجموعة الخاصة بكل ألوانه ونشتغل بيها المربع بتاعنا النهاردة. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، وان شاء الله الفكرة بتاعتنا النهاردة تنول اعجاب. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنعمل دائرة سحرية، بسيب مسافة 10 سنتي من الخيط، وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط بتاعي. هاجي للأمام وبجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الإكس وألف تاني للخلف، ألف إيدي الناحية التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، بدخل بالإبرة تحت الحلقة الأولى وأكون فوق الحلقة التانية، هسحبها من تحت الأولى تاني وألف إيدي واحدة واحدة، أخرج الخيط من على إيديا واحدة واحدة. احافظ على طرف الخيط الغير متصل بالشلة وبرفع الخيط المتصل بالشلة، بس قبل طبعا ما اشتغل الشغل ده لازم اتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. هرفع الخيط المتصل بالشلة وابتدي اشتغل. قبل ما نبتدي نشتغل انا مش هينفع اشتغل مباشرة داخل الدائرة السحرية دي غير لما اقفلها. طيب نقفلها ازاي؟ بلف الخيط وبخرج من الحلقة الموجودة عندي على الابرة بالشكل ده. ارتفعت سلسلة، السلسلة دي بتقوم بدورين. الدور الاول هي قفلت الدائرة السحرية، الدور التاني هي بيكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى اللي هنشتغل بيها. هنشتغل السطر الاول بغرزة العمود بلفة وارتفاعه 3 سلاسل، يبقى باقيلي كمان سلسلتين على السلسلة دي، 1 2، يبقى كده معانا 1 2 3. هعتبر الثلاث سلاسل دول اول غرزة عمود بلف موجودة عندي، وداخل نفس الفراغ هدخل تاني واشتغل 15 غرزة عمود بلفة، بحيث ان السطر بتاعي كله في النهاية يكون معايا 16 غرزة عمود بلفة. طيب بنشتغل العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، بقى معايا حلقتين. هدخل فراغي من تحت الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة كده كام حلقة؟ 1 2 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من الحلقتين. تاني بكرر، معايا حلقة بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، بقى معايا حلقتين. هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2، بلف خيط واخرج منهم. كده بقى معايا كام؟ 1 2 3 4 5 6 7، وبكمل لغاية ما يكون معايا 16 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم بعد كده نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده، بقى معايا 16 غرزة عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. في النهاية طبعا طرف خيط البداية بشده، بقفل منتصف الدائرة بتاعتي. في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3 بدخل وبخلي طرف خيط البداية معايا على الإبرة، وألف الخيط وأخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي على الإبرة بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي بنشتغله ازاي؟ برتفع 1 2 سلسلة بس، مش هرتفع 3، لأني أنا لما هاجي هشتغل في السطر ده هشتغل داخل كل عمود أو فوق كل عمود بشتغل 2 عمود بلفة، بس الاتنين في حلقة واحدة من فوق، كأني بشتغل غرزة كلاستر صغيرة مكونة من 2 عمود بلفة. عشان كده اشتغلت سلسلتين بس، لاني هعتبرهم الارتفاع بتاعي، وهيكونوا هم طبعا الحلقة بتاعتهم التالتة معايا على الابرة اهي. في نفس الفراغ تاني بدخل وبشتغل غرزة عمود بلفة، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. اصبح كده انا معايا الفراغ اللي فوق دوت هو اللي ضامن لي الغرزتين دول مع بعض. بعد ما بشتغل غرزة الكلاستر مكونة من 2 عمود بلفة، باخد سلسلتين 1 2، وهروح للفراغ اللي بعده، الغرزة اللي بعدها بشتغل تحت حرف الفي لكل غرزة. هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الأخيرة على الإبرة. تاني هلف الخيط وادخل في نفس الفراغ، ألف الخيط وأسحب وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، أخلي التالتة على الإبرة. كده بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين وارجع ألف الخيط واخرج من حلقتين. أصبح كده أنا اشتغلت غرزة الكلاستر مكونة من 2 عمود بلفة بس في حلقة واحدة بس من فوق. بعديهم هاخد سلسلتين مسافة 1 2، هرجع اروح للغرزة اللي بعدها، اكرر كل غرزة بشتغل فوقيها غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلف، 1 2، وفي النهاية معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. 2 سلسلة، 1 2،
هلف الخيط، هروح للفراغ اللي بعده، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج بس من حلقتين واخلي الاخيره، هلف الخيط على الابره وفي نفس الفراغ تاني هدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره، بقى معايا 3 الاساسيه والاتنين اللي خرجنا بيهم، هلف الخيط واخرج من الاتنين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من 2، بعديهم سلسلتين ما ننساهمش. وبكرر السطر بتاعي كله بيكون بنفس الطريقه. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في الشكل ده. زي ما احنا شايفين خلصنا السطر بتاعنا بغرزة كلاستر صغيرة مكونة من 2 عمود بلفة في حلقة واحدة من فوق. في النهاية طبعا بعد ما اخدت سلسلتين في ثالث سلسلة ارتفاع بنعد 1 2 3، بدخل وبقفل بغرزة منزلق بالشكل ده. طيب احنا عايزين نشتغل فين يا بنات؟ عايزين نشتغل فوق السلاسل. السطر ده هشتغل فوق السلاسل. طيب قبل ما امشي لغاية المكان اللي هشتغل فيه هجيب بقى اللون الجديد. احنا بنشتغل كل سطرين بلون. هلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده وبدخل فيها، هلف الخيط وهخرج، طرف الخيط بشد بقى في العقدة بداية، هسحب الحلقة الجديدة من الحلقة القديمة اللي عندي وابتدي امشي بغرزة منزلقة لغاية الفراغ اللي فوق السلسلتين. فوق السلسلتين هنبتدي نشتغل بغرزة العمود ب2 لفة. فوق كل فراغ هشتغل 3 غرزة عمود ب2 لفة بعد منهم سلسلة. طيب العمود ب2 لفة بيكون ارتفاعه كام سلسلة؟ 4. 1 2 3 4. هعتبر ال4 سلاسل دول اول غرزة عمود ب2 لفة معايا، وهكمل كمان في نفس الفراغ 2 عمود ب2 لفة. بنشتغل ازاي غرزة العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف 1 2. احنا في العمود بلفة واحدة كنا بنلف مرة واحدة، دلوقتي عشان عمود بلفتين لفينا مرتين، بقى عندي كام لفة؟ 1 2 3 على الابرة. الاساسية انا ما لفتهاش، هي موجودة تلقائي معايا، اللفتين بس هم اللي انا لفتهم، اصبح العدد 3 حلقات على الابرة. هدخل فراغي تحت السلسلتين، اسحب الخيط واخرج، بقى معانا على الحلقة على الابرة 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هنلف الخيط ونخرج من الحلقتين. تاني مرة بكرر، وتالت عمود ب2 لفة معايا بيكون معايا على الابرة حلقة بلف 1 2، اصبح معايا 3 حلقات. هندخل فراغنا، هلف الخيط وهسحب، معايا على الابرة 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. بالشكل ده اشتغلنا 3 غرزة عمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين. هناخد بعضهم سلسلة. هروح للفراغ اللي بعده. زي ما احنا شايفين اطراف الخيوط كلها عندي في ظهر حرف الفي زي ما احنا شايفين. هسيب غرزة الكلاستر ماليش علاقة بيها، هلف الخيط بقى مرتين واروح اشتغل فوق السلسلتين 3 غرزة عمود ب2 لفة. 1 2 3. بكرر اخد سلسلة وبكرر المسألة دي. هسيب غرزة الكلاستر وهروح الف الخيط مرتين على فوق السلسلتين اللي في الفراغ اللي بعدهم، بشتغل 3 غرزة عمود ب2 لفة. 1 2 3 في نفس الفراغ. بعد كل 3 عمود ب2 لفة بناخد كام سلسلة؟ سلسلة واحدة بس. بكمل بقى على كل فراغ فوق السلسلتين 3 عمود ب2 لفة بعد منهم سلسلة لغاية ما بخلص السطر بتاعي كله. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني بكده يكون خلص السطر بتاعي. السطر اللي جاي بنفس اللون كمان 1 2 3 4 سلاسل. في رابع سلسلة ارتفاع بدخل، بعد طبعا ما اخدت سلسلة بقفل بغرزة منزلق، يعني انا ما بين كل 3 عمود ب2 لفة باخد سلسلة مسافة. طيب في الفراغ اللي احنا طبعا احنا بنشتغل فين بقى؟ بنشتغل في الفراغ نفسه، مش بشتغل على الاعمدة. طيب نمشي بقى بمنزلقة لغاية ما اوصل للفراغ 3. في الفراغ اللي احنا واقفين عنده دوت، السطر اللي فات كان بعمود ب2 لفة، السطر اللي جاي بيكون بعمود بلفة واحدة بس. هرتفع 3 سلسلة 1 2 3
وبكرر السطر اللي احنا فيه دوت هيكون بعمود بلفة واحدة بس. ناخد بالنا يا بنات من ان ساعات بنشتغل ب2 لفة وساعات بنشتغل بلفة، وبنغير طبعا في انواع الغرز. ناخد بالنا في المربع بتاعنا النهارده في نفس المكان اللي انا فيه انا بشتغل ايه؟ بشتغل عمود سلسلتين عمود. طيب احنا ارتفعنا 3 سلسلة، عشان نكمل بقى العمود السلسلتين والعمود، يبقى بعد ال3 سلسلة هكمل كمان سلسلتين، 1 2، كأني اشتغلت عمود وسلسلتين، ال5 اللي معايا دول. بعد كده في نفس الفراغ هدخل واشتغل عمود بلفة واحدة، يبقى اشتغلنا 5 سلسلة. بعد كده عمود، على اساس ايه؟ على اساس ال3 سلاسل الاولى بيكون عمود، والسلسلتين المسافة ما بين العمود الاول والتاني. هي الشكل خد نفس الشكل اللي احنا محتاجينه زي ما احنا شايفين. هرجع فوق ال3 عمود باخد سلسلتين، 1 2، واروح فوق الفراغ هشتغل عمود سلسلتين عمود، عمود بلفة واحدة، سلسلتين، 1 2، في نفس الفراغ تاني بدخل واشتغل عمود بلفة واحدة. بعد العمود سلسلتين عمود باخد سلسلتين، 1 2، يعني السطر بتاعي كله بشتغل عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود. بس ناخد بالنا ان العمود سلسلتين عمود بيكونوا فين؟ فوق السلسلة. فوق ال3 عمود دايما بيكون في سلسلتين بس يا بنات. يبقى اخدنا سلسلتين، هلف الخيط وهدخل في الفراغ اللي في السلسلة اشتغل عمود سلسلتين عمود وبعديهم سلسلتين، عمود 1 2 سلسلة، تاني في نفس الفراغ كمان عمود، بعديهم سلسلتين، 1 2، وهكذا بقى. بفضل الراوند بتاعي او السطر بتاعي كله بشتغل بنفس الطريقة. فوق السلسلة بشتغل عمود سلسلتين عمود، وبعد العمود سلسلتين عمود باخد كمان سلسلتين، واروح فوق كل فراغ بكرر نفس المسألة زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وفي اخر السطر بتاعي في اخر فراغ اشتغلت عمود سلسلتين، وهنروح نشتغل العمود الاخير مع بعض عشان نبتدي نغير اللون. الف الخيط هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هسيب بقى اللون القديم واجيب اللون الجديد، بنقفله عقدة بداية، وبسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. بعديهم باخد سلسلتين مسافة، 1 2، وهروح فين؟ هروح لتالت سلسلة ارتفاع، 1 2، تالت سلسلة كنت رفعتها في بداية السطر، بدخل وبقفل، خلي طبعا معايا أطراف الخيوط فوق الإبرة، وأقفل بغرزة منزلقة، أسحب الخيط من تحت الغرز ومن تحت كمان الحلقة اللي عندي على الإبرة. قبل ما نروح بغرزة منزلقة للفراغ اللي جاي، لأننا بنشتغل على الفراغات، هوريكم حاجة لازم ناخد بالنا منها كويس جدا. احنا عندنا تحت كان بيتكون عندي ايه؟ فوق كل فراغ كنت بشتغل عمود سلسلتين عمود، يعني كأني بشتغل شكل الصدفة، وبعديهم سلسلتين. فوق السلسلتين اللي ما بين العمودين هشتغل 3 عمود ب2 لفة، وفوق السلسلتين اللي هم كانوا ما بين كل عمودين والعمودين اللي بعدهم هشتغل عمودين ب2 لفة. يعني ايه؟ يعني عندنا داخل الصدفة دي بنشتغل 3 عمود ب2 لفة فوق السلسلتين. السلسلتين اللي بعديهم اللي هم فوق ال3 أعمدة اللي ب2 لفة تحت بشتغل فيهم 2 عمود ب2 لفة فوق. خلاص يا بنات، عشان نبقى عارفين الأماكن بتاعتنا بنشتغل فيها فين بالظبط. بمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين اللي هم يعتبروا عندي داخل الصدفة اللي ما بين عمودين، وارتفع 1 2 3 4. ارتفعت ليه 4 سلاسل؟ لاني هشتغل بغرزة العمود ب2 لفة في السطر دوت. داخل نفس الفراغ بشتغل كمان 2 عمود ب2 لفة، 1 2، وداخل السلسلتين بكمل العمود ب2 لفة بتاعي، كمان عمود ب2 لفة. بعد ما خلصت 3 عمود ب2 لفة باخد سلسلة واحدة مسافة، وهنروح فين يا بنات؟ هنروح للسلسلتين اللي هم بقى ايه؟ فوق ال3 عمود ب2 لفة اللي تحت. اتفقنا مع بعض هنشتغل فوقيهم ايه؟ 2 عمود ب2 لفة، 1 2، بعديهم سلسلة. برجع تاني فوق الصدفة اللي هي فيها عمود سلسلتين عمود، هشتغل 3 عمود ب2 لفة، 1 2 3
بعد التلاتة سلسلة، الفراغ اللي فوق السلسلتين اللي بعديهم هيكون فوق التلات أعمدة اللي تحت دول بشتغل فيه 2 عمود ب2 لفة بعديهم سلسلة، وهكذا بكرر بقى السطر بتاعي بنفس الطريقة بنفس الأعداد زي ما احنا شايفين. هكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعي بعد الفراغ الأخير كان عندي 2 عمود ب2 لفة باخد سلسلة، وبنروح 1 2 3 4 رابع سلسلة بدخل وبقفل بغرزة منزلقة، والسطر الجديد بيكون بنفس اللون لكن بغرزة العمود بلفة واحدة. بنشتغل فين؟ بنشتغل داخل الفراغات. طيب انا في المكان اللي انا فيه دوت ممكن مش لازم امشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للسلسلة دي، انا ممكن ارجع واشتغل في الفراغ ده وممكن امشي لغاية هنا. يعني انا لو هشتغل في الفراغ ده هرتفع 3 سلسلة وبعد منهم 2 سلسلة، يعني 5، وهروح اشتغل في الفراغ ده على طول مباشرة غرزة عمود بلفة، او امشي بمنزلقة على الغرزتين دول وفي اول فراغ هنا عندي فوق السلسلة بشتغل 5 سلسلة واروح للفراغ اللي بعده اشتغل ايه؟ غرزة عمود بلفة. هنرتفع 1 2 3 4 5، وهعتبر نفسي اشتغلت في الفراغ دوت خلاص، يعني ما نشتغلش فيه في نهاية السطر تاني. واروح فين؟ هسيب بقى الاعمدة بتاعتي الباقية. احنا كده ارتفعنا 3 سلاسل فوق الثلاث سلاسل وسلسلتين خدناهم مسافة فوق الاتنين عمود الباقيين، هروح اشتغل غرزة عمود بلفة فوق السلسلة بلفة واحدة بس يا بنات. طيب هيقابلني كده عمودين هاخد فيهم سلسلتين مسافة 1 2 بنفس العدد يا بنات، باخد السلاسل بنفس العدد اللي بسيبه تحت واروح للفراغ فوق السلسلة واشتغل عمود بلفة واحدة. هيقابلني كام بقى فراغ من تحت؟ هسيبهم 1 2 3، 3 عمود ب2 لفة، يعني هاخد من فوقيهم 3 سلسلة 1 2 3. لازم كل شيء يكون منطقي ومفهوم. هلف الخيط وهسيب الثلاث اعمدة واروح فوق السلسلة اشتغل عمود بلفة واحدة. هيقابلني عمودين هاخد فوقيهم سلسلتين 1 2، يعني فوق العمودين باخد سلسلتين وفوق الثلاثة باخد 3 سلاسل، وفوق السلسلة بروح اشتغل عمود بلفة دايما 3 سلسلة 1 2 3، واروح فوق السلسلة اشتغل عمود بلفة واحدة سلسلتين 1 2. وعرفنا ليه بناخد سلسلتين وليه بناخد 3. بناخد سلسلتين فوق الاتنين عمود بناخد 3 سلاسل فوق ال3 عمود، وفوق السلسلة الواحدة الفراغ اللي في المنتصف ما بينهم بنشتغل عمود بلفة واحد 3 سلسلة 1 2 3، بسيبهم واروح اشتغل فوق السلسلة عمود، وهكذا حتى طبعا نهاية الراوند بكمل بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعي بعد ما اخدت 3 سلسلة فوق ال3 عمود. هروح اشتغل في اخر فراغ غرزة عمود بلفة، وطبعا الفراغ ده احنا اشتغلنا فيه في بداية السطر. عاوزة اسهل عليكم الامور شوية. بالنسبة للسطر اللي فات ده احنا كنا بناخد في بعض الاماكن سلسلتين وبعض الاماكن 3 سلاسل. احنا ممكن نتغاضى عن مسألة السلسلتين دول ونخليهم كلهم كل فراغ فوقيه 3 سلاسل مباشرة، ومش مشكلة ان احنا نقول مرة سلسلتين ومرة 3 عشان ما تتلخبطوش يا بنات خالص. خليه فوق كل فراغ 3 سلاسل عمود 3 سلاسل عمود 3 سلاسل عمود على مسافة السطر بتاعي كله. هروح اشتغل عمود بلفة وهغير اللون الجديد بتاعي. هلف الخيط ادخل الف الخيط واخرج من حلقتين، هسيب الخيط بتاعي القديم وابتدي اسحب اللون الجديد. واحنا طبعا عشان ما تتلخبطوش بردك احنا كنا بناخد هنا سلسلتين هنخليهم 3 1 2 3 علشان ايه نخلي نثبت بقى السطر بتاعنا كله 3 سلاسل فوق كل فراغ. هروح هنا 1 2 في رقم 3 بدخل وهقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي بيكون بارتفاع غرزة عمود ب2 لفة، بس بشتغله فين؟ بشتغله فوق الفراغ فوق السلاسل كلها. بشتغل كام عمود باتنين لفة فوق كل فراغ؟ بشتغل 4 غرزة عمود ب2 لفة 1 2 3 4 سلسلة، وهعتبرهم اول غرزة عمود ب2 لفة. هنروح نشتغل فين يا بنات؟ هروح فوق السلاسل بتاعتي دي واكمل 3 غرزة عمود ب2 لفة 1، وبعتبره رقم 2 يعتبر ده رقم 3 4. هسيب العمود اللي تحت مش هشتغل فوقيه حاجة.
اللي يحب يشتغل فوقيه سلسلة مفيش مشكلة، بس طبعا هو الشكل بتاعنا المفروض ما يكونش فيه مسافات ما بين الأعمدة وبعضها. لكن احنا فوق لما هنيجي نشتغل السطر اللي جاي هنعمل بعد الأربع غرز بيكون عندي غرزة حشو. هلف الخيط مرتين، عشان كده بقول لكم اللي حابب يشتغل فوق العمود سلسلة مفيش مشكلة، واللي حابب يشتغل مباشرة فوق السلاسل، فوق كل سلاسل 4 أعمدة ب2 لفة بردك مفيش مشكلة. ده 1 2 3 4. بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو، بنشتغل فوق كل فراغ مكون من السلاسل بتاعتنا 4 غرزة عمود ب2 لفة. ما باخدش سلاسل بعديهم، لكن زي ما قلت لكم اللي حابب ياخد سلسلة واحدة بس بعديهم مفيش مشكلة. لكن الاساس في الباترون وفي الوحدة بتاعتنا ان احنا ما بناخدش في السطر ده اي سلاسل ما بين كل 4 عمود بلفة. بكمل بقى فوق كل فراغ فيه سلاسل 4 غرزة عمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين. هكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة وارجع لكم. رجعت لكم تاني، والسطر بتاعي زي ما احنا شايفين كله انتهى بنفس الطريقة، 4 غرزة عمود ب2 لفة فوق كل فراغ بيقابلني. في النهاية بنقفل بغرزة منزلقة 1 2 3 في رابع سلسلة ارتفاع. احنا طبعا زي ما احنا شايفين واقفين عند الفراغ دوت. الفراغ دوت هرتفع سلسلة واحدة بس، وهدخل في نفس الفراغ هشتغل غرزة حشو. فوق ال4 أعمدة هاخد 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهسيب ال4 أعمدة واروح في الفراغ اللي هو ما بين ال4 أعمدة وال4 أعمدة اللي بعديهم، وهشغل غرزة حشو ما بين الفراغين في النص كده. 4 سلسلة، 1 2 3 4، بنسيب ال4 أعمدة في الفراغ اللي ما بينهم وبين ال4 أعمدة اللي بعدهم، بدخل في المنتصف كده وبشغل غرزة حشو. السطر بتاعي كله بيكون 1 2 3 4 سلسلة، واروح اسيب ال4 أعمدة وبروح في الفراغ اللي بعدهم اشغل غرزة حشو. السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، 4 سلسلة حشو، 4 سلسلة حشو، 4 سلسلة حشو، وغرزة الحشو بتاعتي ما بين كل 4 عمود ب2 لفة و4 عمود ب2 لفة بعديهم. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وخلص السطر بتاعي زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون بردك بنفس اللون. بعد ما اشتغلت حشو السلاسل بعديه هروح لأول غرزة حشو بدخل فوقيها واقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي بيكون بغرزة العمود بلفة، بمشي بمنزلقة لغاية بس السلاسل، وبرتفع 1 2 3 وبعتبرهم غرزة عمود بلفة موجود عندي. وداخل السلاسل بتاعتي بشتغل كمان 2 عمود بلفة، واحدة كده، 1 2، بعد كده هاخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3، هروح للسلاسل اللي بعدها 3 عمود بلفة، 1 2 3، 3 سلسلة، 1 2 3 الشكل ده زي ما احنا شايفين. وهنروح للسلاسل نشتغل 3 عمود بلفة واحدة. احنا مازلنا حتى الآن بنشتغل سطر بعمود بلفة وسطر بعمود ب2 لفة، 2 3، وهكذا 1 2 3 سلسلة، واروح فوق ال4 سلاسل اشتغل 3 عمود بلفة واحدة. بكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. كده بيكون خلص السطر بتاعي زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون تكرار للسطر اللي فات، حشو 4 سلاسل حشو. بنروح بعد ما اخدنا السلاسل بتاعتنا لتالت سلسلة ارتفاع بنقفل بغرزة منزلقة. بما اننا واقفين عند الفراغ برتفع سلسلة برجع للخلف كده وبشغل غرزة حشو في نفس الفراغ، وهعتبر نفسي اشتغلت في الفراغ ده خلاص. 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهروح في منتصف السلاسل اشغل غرزة حشو، 1 2 3 4، نسيب الأعمدة ونروح فوق السلاسل ونشغل حشو، 1 2 3 4، بسيب الأعمدة واروح فوق السلاسل أشغل حشو. والسطر بتاعي كله بيكون تكرار
4 سلاسل حشو، 4 سلاسل حشو، 4 سلاسل حشو، لغاية ما بوصل للغرزة طبعا اللي اشتغلتها الحشو دي، وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. لكن في اخر غرزة احنا بنشتغلها في الفراغ ده ببتدي اغير اللون للون الجديد اللي هنشتغل بيه المرحلة اللي قبل الاخيرة من المفرش بتاعنا. طبعا اشتغلنا مع بعض وحدات مربعة اصغر من كده، لكن زي ما احنا شايفين الوحدة بتاعتنا النهاردة حجمها كبير. لو هتشتغليها بالخيوط القطن حجمها هيكون اصغر طبعا، لو الخيوط القطن رفيعة. لو هتشتغليها بالخيوط الصوف زي ما احنا شايفين هتقدري تكوني مفرش سرير في وقت مش كبير، لان الوحدة بتاعتنا بتكون حجمها كبير وحلو زي ما احنا شايفينها، والوانها جميلة ومتنوعة. هكمل السطر بتاعي وارجع لكم ونكمل اخر السطور مع بعض، لكن لسه طبعا اصبروا معايا شوية، ما تستعجلوش، هنطلع في الاخر بوحدة جميلة جدا ومميزة. رجعت لكم تاني، وفي اخر السطر بتاعي بعد ما اشتغلت 4 سلسلة هنروح نقفل. انا محبتش اغير في اخر غرزة، وحبيت نغير في المكان اللي احنا هندخل فيه ده. هندخل فوق اول غرزة حشو اشتغلناها ونقفل بغرزة منزلقة في نفس الفراغ. هو ببتدي اغير الخيط بتاعي للون الجديد. احنا طبعا اشتغلنا 4 سطور اللي فاتوا دول بنفس اللون اللي كان معانا. همشي بمنزلقة لغاية ال4 سلاسل. وعايزين نتفق على حاجة في السطر دوت، مكان غرز الحشو كلها اللي كنا بنشتغلها تحت هتجاهلها تماما، مش هشتغل فوقيها، هشتغل بفوق بس السلاسل زي ما احنا هنشوف دلوقتي. طيب فوق المكان اللي انا فيه هرتفع سلسلة، وفوق ال4 سلاسل دول احنا كنا بناخد 3 سلاسل، لا 4. فوق ال4 سلاسل كنا بناخدهم دول هنشتغل 4 غرزة حشو. ارتفعت سلسلة هدخل واشتغل اول غرزة حشو كده 1، وفي نفس الفراغ 2، 3، 4. يبقى اول فراغ فيه 4 سلاسل اشتغلت فيه 4 غرزة حشو. هتجاهل غرزة الحشو اللي تحت واروح للسلاسل اللي بعدها واشتغل كمان 4 غرزة حشو. 1، 2، 3، 4. ده تاني فراغ. تالت فراغ هسيب غرزة الحشو اللي بعدهم واروح للفراغ اللي فيه السلاسل واشتغل 4 حشو. 1، 2، 3، 4. يبقى عندنا 3 فراغات مكونين من 4 سلاسل، اشتغلت فوق كل فراغ منهم 4 غرزة حشو. يعني بقى عندي كام؟ 4 4 8 و4 12. هنروح مباشرة بعد كده، خلاص انا هسيب بقى الخيط اللي مش هشتغل بيه، واروح لل4 سلاسل اللي جايين هشتغل فوقيهم 4 غرزة نصف عمود. هلف الخيط على الابرة، هدخل فراغي، هلف الخيط وهخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة مع بعض كده. 1. تاني بكرر معايا حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة مع بعض. 2، 3، 4. اول فراغ اشتغلت فيه 4 نصف عمود. طيب الفراغ اللي جاي هنشتغل فيه ايه يا بنات؟ هروح اشتغل 2 عمود بلفة، 1، 2، وبعد كده 2 عمود ب2 لفة، 1، 2. وبعد كده هنرتفع، مش هنرتفع سلاسل طبعا، هنرتفع بالارتفاع بتاعنا ونشتغل بالعمود ب3 لفة. بس هنشتغلهم فين يا بنات؟ في الفراغ اللي بعدهم. بسيب بقى غرزة الحشو وهروح 1، 2، 3 لفة، وهنروح نشتغل فين؟ فوق ال4 سلاسل اللي بعدهم. 1، 2، 3، 4 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين عشان اخلص العمود بتاعي. تاني بكرر العمود ب3 لفة، بيكون 1، 2، 3 مرات بلف الخيط على الابرة مع الحلقة الاساسية بقوا 4 حلقات. هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج كده بقى معايا 5 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 4، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. كده في ال4 سلاسل دول اشتغلت 2 عمود ب3 لفة. هاخد 1، 2، 3، 4، 5 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ هو بشتغل كمان 2 عمود ب3 لفة.
1 2 3 4 4 مرات بنلف الخيط ونخرج من حلقتين. تاني عمود ب3 لفة. يبقى كده خلصت الزاوية بتاعتي زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. لو حابين تزودوا في الزاوية سلسلة كمان مفيش مشكلة. احنا كده ابتدينا يعني نشبك الدائرة بتاعتنا بشكل ايه المربع، او نحول الدائرة بتاعتنا بشكل المربع. هرجع تاني واكرر نفس اللي كنت بعمله في جهة اليسار. احنا طبعا الاتنين عمود دول بيكملوا المجموعة اللي هنا، والاتنين عمود دول بيكملوا المجموعة اللي هنا. هنا داخل الفراغ ده بشتغل 2 عمود ب2 لفة. 1 عمود ب2 لفة، 2 عمود ب2 لفة، والاتنين اللي جايين بيكونوا 2 عمود بلفة واحدة في نفس الفراغ. 1 عمود بلفة، 2 عمود بلفة. الفراغ اللي فيه 4 سلاسل اللي جايين فيه 4 غرزة نصف عمود. 1 2 3 4. 3 فراغات جايين بنشتغل فوق كل فراغ منهم 4 غرزة حشو. الفراغ الأول كده 1 2 3 4 غرزة الحشو اللي تحت بتجاهلها. الفراغ التاني 1 2 3 4. التالت 1 2 3 4. كده عملنا 3 فراغات فيهم 4 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. هرجع تاني والجزء بتاع الزاوية بشغل فيه بنفس الطريقة. الفراغ اللي جاي بنشغل فيه 4 نصف عمود. 1 2 3 4. الفراغ اللي جاي بيكون مقسم ما بين غرزة العمود بلفة والعمود ب2 لفة، يعني بشتغل 2 عمود بلفة و2 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. كده 1 عمود بلفة واحدة، 2 عمود بلفة واحدة، كمان معانا 2 عمود ب2 لفة. اول واحد فيهم اهو 1 2 عمود ب2 لفة. الفراغ اللي جاي بيكون هو الفراغ اللي فيه الزاوية عندي، بشتغل فيه 4 غرزة عمود ب3 لفة بس ما بينهم 5 أو 6 سلاسل. 1 2 3 1 2 3. ده تاني عمود ب3 لفة. 5 أو 6 سلسلة زي ما قلت لكم. 1 2 3 4 5، بس احنا في الأول اشتغلنا 5 فهنفضل ثابتين على نفس العدد اللي اشتغلنا بيه. 1 2 3 1 2 3. وارجع تاني بقى واكرر الفراغ اللي جاي بشتغل فيه 2 عمود ب2 لفة و2 عمود بلفة واحدة. الفراغ اللي بعده 4 غرزة نصف عمود. 3 فراغات بيكون فيهم غرز حشو، 4 غرزة حشو. هنشوف دلوقتي الشكل بتاعنا. بصوا بعد طبعا مكان دائرة هنبص نلاقي ان هو هيبتدي يتحول معايا لمربعات بالشكل ده. نقدر بعد كده بقى نشبكهم في بعضهم بهيئة المربع. لسه طبعا قدامي سطرين او 3 هنشتغل السطر ده بنفس التكرار اللي قلت لكم عليه، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وخلص السطر بتاعي واتكون شكل المربع معانا قد ايه جميل ومميز زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بنشتغله ازاي. فوق اول غرزة حشو موجودة عندي بروح وبقفل بغرزة منزلقة. يعني عندي 1 2 3، دي رقم 1 اهي. في نفس المكان اللي انا فيه عاوزه اقول لكم الاعداد الجديده بتاعه السطر اللي جاي. هرتفع سلسله فوق غرز الحشو كلها بشتغل غرز حشو. عندنا كام غرزه حشو؟ 12. 4 و4 و4 12. فوقيهم هم ال 12 هشتغل 12 غرزه حشو. كده 1 واللي بعدها 1 2 3 4 واللي بعدها كده
5 6 7 8 9 10 11 12. يبقى كده فوق غرز الحشو 12 غرزة حشو زيهم بالظبط، مفيش اي اختلاف. طيب تعالوا بقى فوق الغرز بتاعتنا اللي هم يعتبروا عندنا هنا دول 10. شايفين قبل ما اوصل للخمس سلاسل عندي 10 غرز، منهم 4 نصف عمود و2 عمود بلفة و2 عمود بلفتين و2 عمود بثلاث لفات. طيب هنشتغل عليهم ايه؟ هنشتغل على الأربعة نصف عمود، 4 نصف عمود زيهم. يبقى كده احنا لسه ما عملناش اي اختلاف، صح كده؟ كده 1 نصف عمود، 2 نصف عمود، 3 نصف عمود. بعد كده هيقابلني بقى الغرز اللي جايين 2 عمود بلفة و2 عمود بلفتين. انا طبعا مش هشتغل بقى في الصف دوت او في الأربعة دول بعمود بلفتين، هشتغل فوق الأربعة دول مباشرة عمود بلفة واحدة، 4 عمود بلفة واحدة. يبقى 1 عمود بلفة، 2 عمود بلفة. التغيير عندي فين يا بنات؟ يبقى احنا كده كان عندنا تحت بردك 2 عمود بلفة، فوق الاتنين عمود بلفتين هخليهم عمود بلفة. كده 3 عمود بلفة، 4 عمود بلفة. ابتدي بقى بعد كده ايه؟ هيقابلني العمودين اللي هما ب3 لفة هخليهم ب2 لفة، بدل ما كنا بنشتغل تحت 2 عمود ب3 لفة، لا هنشتغلهم فوق 2 عمود ب2 لفة. كده 1 عمود ب2 لفة، 2 عمود ب2 لفة. فوق السلاسل بتاعتي هشتغل كمان 2 عمود ب2 لفة، 1 2. طيب يبقى الأعداد بتاعتنا جت ايه في المكان ده؟ 4 نصف عمود، 4 عمود بلفة، 4 عمود بلفتين. لكن احنا بنكمل ال4 عمود بلفتين فين؟ فوق السلاسل بتاعتي داخل الزاوية زي ما احنا شايفين. هرجع بقى تاني اكون زاوية جديدة مكونة من 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وارجع بقى اكمل بنفس الطريقة في الاتجاه ده. 2 عمود بلفتين داخل السلاسل هي اللي تحت، 1 2، والعمودين الاولانيين هشتغلهم بردك ب2 لفة، 3 4. يبقى كده اشتغلت 4 عمود ب2 لفة. الأربعة غرز اللي جايين هشتغلهم 4 عمود بلفة واحدة، 1 2 3 4. كده 4 عمود بلفة، 4 غرزة نصف عمود، 1 2 3 4. 12 غرزة حشو، فوق 12 غرزة حشو. وبرجع أكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين السطر بتاعي كله لغاية ما بوصل ان اخلص السطر بتاعي كله واخلص المربع بتاعي. بالطريقة دي هكمل السطر بتاعي بنفس التكرارات اللي احنا كررناها مع بعض، واحنا عارفين طبعا احنا هنكرر ايه. زي ما احنا شايفين بيبتدي بقى شكل المربع بتاعي يتظبط اكتر. السطر اللي جاي والسطر اللي بعده كله بيكون بغرزة العمود بلفة واحدة، يعني ما فيهوش اي تغيير خالص. كل الغرز اللي عندي بيكون فوقيها عمود بلفة واحدة. بنشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها، وفوق الزاوية بتكون 5 سلاسل طبعا، وداخل كل زاوية بزود 2 عمود بلفة. يعني بصوا يا بنات، لما اجي اشتغل السطر اللي جاي برتفع من نفس المكان. انا بقفل هنا طبعا بمنزلقة، وهرتفع 3 سلاسل واشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها، بس غرزة عمود بلفة في السطر بتاعي كله، مفيش فيه تغيير خلاص في الارتفاعات لغاية ما بوصل للغرزة الأخيرة دي. بشتغل فوقيها بردك غرزة عمود، وبوصل لل5 سلاسل بشتغل عمودين، 5 سلاسل عمودين في نفس الفراغ، وارجع اشتغل فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة واحد بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بالشكل دوت بتكون طبعا خلصت الحلقة بتاعتي او الفيديو بتاعي.
وبيكون خلص المربع بتاعنا. واظن طبعا احنا مش محتاجين ان احنا نشرح مع بعض اخر سطرين، لان اخر سطرين زي ما قلت لكم هو مجرد غرزة عمود بلفة واحدة، واحنا شرحنا كتير مع بعض غرزة مربع العمود بطريقة سهلة جدا وبسيطة. احنا بنشتغل زي ما شرحت لكم دلوقتي، بنرتفع 3 سلاسل وبشتغل غرزة عمود فوق كل فراغ بيقابلني، وفوق الزاوية بس بشتغل عمودين 5 سلاسل عمودين، وارجع فوق كل عمود بيقابلني بشتغل، او فوق كل فراغ وغرزة بتقابلني بشتغل غرزة عمود بلفة واحد. بكمل بنفس الطريقة دي لغاية ما بوصل لنهاية المربع بتاعي. طريقة تشبيك المربع بتاعنا بتكون بالخيط والإبرة أو باستخدام غرزة المنزلقة على ظهر الشغل، يعني بنقلب الشغل بتاعنا على ظهره وبنجيب المربع التاني قصاده ونبتدي نشبك طبعا زي ما شرحنا مع بعض قبل كده. وإن شاء الله وعدتكم إن احنا بإذن الله هنعمل فيديو خاص بتشبيك المربعات، سواء مربعات الجيراني أو مربعات الأعمدة أو المثلثات أو أي وحدات تانية. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، ومش هطول عليكم لانه كان فيديو دسم وطويل شوية، بس بصراحة حلو ومميز وجميل. اتمنى ان هو ينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.